السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على أفضل الخلق وأشرفهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه اخباركم؟ مبسوطة جدا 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 بالتعليقات بتاعتكم. ومبسوطة ان انا خليت واحدة. شرف ليا طبعا ان انا اتعرفت عليها من السوشيال ميديا. آه قالت لي عايزة اقولك ان انا قمت اتنشطت وعملت حبة حاجات في الشقة، وهو ده المطلوب من الفيديو، ان انا اقومك تقومي تعملي شغل بيتك، وربنا هيجعله في ميزان حسناتك ان شاء الله باذن الله. حبايبي الغاليين على قلبي، عاملين ايه؟ وحشتوني. نبدا الروتينة بالقهوه الجميله القمر، لازم ادلعها عشان ايه؟ تديني طاقه حلوه كده. دلعي القهوه تدلعك. اللهم صل وسلم وزد وبارك على افضل الخلق واشرفهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد كده دخلت بقى ايه عملنا. كان في حبة مواعين من امبارح، طبعا المواعين احنا في الشتاء فبتفضل في الصفايل تاني يوم. شلتها معاكم بقى في اماكنها. لسه عندي طاقة جميلة يا بنات، لسه هنوضب بقى دواليب و... نيش وبتاع ده وترويق مطبخ. عندي حاجات جميلة ليكم، بس تابعوني. واللايك بتاعك عشان يرفعني شوية، عشان الناس كلها تشوفني وتستفاد مني. ممكن اللايك بتاعك يدي واحدة تانية تشوفني فتكسبي ثواب من الاتجاه ده، فاهميني؟ اتمنى ان انتوا تكونوا فاهميني. القهوة الجميلة القمر، انا بحب الفنجان ده على الصبح بصراحة. السكر بتاع الحافظة بتاعتي خلص، اقف استنى؟ لا، محدش هيجي يملاهولي. املاها انا. الاخضر ده يا بنات انا بحطه في التلاجة بكيس السكر، وبحافظ على البوكس بايه؟ بان انا بحط ايه؟ بوكس او علبة يعني. بان انا بحط كيس تحت كيس السكر، بحيث ان انا امسحها بس لما اجي اغير كيس السكر، امسحها بس واروح حطاه تاني. ودي علبة ايه؟ علبة البن. لسه بقى علبة الدقيق لسه ما شفناهاش، لا شفناها في الفيديوهات اللي فاتت. علب دقيق وعلب توابل وحاجات جميلة. بس لايك منك كده حلو، وكومنت حلو منك يرفعني شوية. لعلها تكون في ميزان حسناتك ان شاء الله بإذن الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على أفضل الخلق وأشرفهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد كده دخلنا ايه؟ يوم الاثنين. انا قايله الفيديو اللي فات يوم الاثنين يوم الغسيل. بعرفكم بقى يا بنات، انا بستخدم الغسالة ازاي. انا بستخدمها غسيل بس. تمام. بغسل الابيض وبعدين الالوان وبعدين الاسود. وبعد ما اغسل بعصر عادي، بستخدمها غسالة عادية وبعصر. بعصر على ايدي واروح شايلة واشطف وارجع بقى اشطف تاني. بتخلص لي الغسيل كله، وبحب انشر كل بقى مرة واحدة. وطبعا الم مرة واحدة واطبق مرة واحدة، فبيبقى يومين في الاسبوع عاملاهم للغسيل. وطبعا للناس اللي داخلة جديد، حبايبي اللي مشرفيني جديد، انا بغسل باوكسي، معتمدة الايام دي. حطيت بقى دي الفواتح يا بنات اللي بتاخد ايه درجة جامدة. خلصت بوريكم بقى انا بقى ايه. بصوا انا عاملاها شطف دلوقتي وعصر. حطيت بقى اللي هيتشطف وهعصره. بستخدم ايه بقى؟ معطر فريدة. الازرق احلى من البامبا يا بنات، محدش يجيب البامبا بجد، ريحته مش قوية زي اللبني ده. جميل جدا اللبني ده. وبعد كده بصوا بتشطف ازاي. وبعد كده هتعصر واطلع الدورة دي. هيبقى في دورة تانية وتالتة. طبعا ما جبتهاش معاكم بقى عشان ما تملوش مني. وطلعت ايه بقى؟ نشرت الغسيل. ايه رأيكم؟ بنوتتكم بتعرف تنشر ولا لا؟ اختكم بتعرف تنشر ولا ايه؟ طبعا انتوا احسن مني. وبالنسبة للبنوتة العسولة القمر اللي طبقت معايا وعملت الغسيل، عملت غسيل المواعين وبعتت لي الحوض فاضي بجد، تحفة. اللهم صل وسلم وزد وبارك على أفضل الخلق وأشرفهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
انشري بقى كده وصوري لي كده ونطبق سوا ونعمل حاجات حلوة كتير. بصوا يا بنات العصافير الحمام، ربنا يزيده بركة يا رب اللي مربيه يا رب، اللهم امين. بس شكله تحفة. اللهم صل وسلم وزد وبارك على افضل الخلق واشرفهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبيت اسيب لكم المقطع ده عشان تشوفوا الحمام جميل ازاي في السماء. ربنا يزيده بركة يا رب، اللهم امين يا رب العالمين. يزيدنا ويزيده يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على افضل الخلق واشرفهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بصوا بقى نشرت هنا الالوان. الغسيل ما كانش كتير قوي النهارده. نشرت الالوان و... ونشرت الناحية التانية الاسمر، بس عشان كنت خايفة بس الدنيا تنطر. بس الشموسة جميلة ازاي. والا القلة بقى دي يا بنات، القلة دي جميلة. كان عندي 3 غسلتهم ورحت حاطة كل واحد في حتة. حطيت هنا واحدة وفي بصوا هتيجي دلوقتي اللقطة معاكم وانا حاطة القلة التانية الناحية التانية. بقول لكم هنا انا خلصت غسيلي. اللهم صل وسلم وزد وبارك على افضل الخلق واشرفهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبعا بعمل يوم الاثنين برضو، ما تنسوش معايا بكنس المخارج بتاعة البيت. طبعا غير المسيح والكنيس بقى المخارج. آه مسحت المراية اللي في المدخل ونفضت الحاجة ومسحت اي حاجة عليها تراب. المدخل عندي بيتطرب بسرعة جدا. وانا بعمل ايه يا بنات، بحط بحط فريدة بالعود، بس مش صراحة ما عجبنيش بتاع النظافة احلى. انا عندي 2 يعني. جايبة بتاع النظافة الشهر اللي قبل اللي فات، فقلت اغير اجيب العود. ما عجبنيش بصراحة. بتاع النظافة احلى بكتير، ريحة النظافة تحفة. ونشرت كام حتة اللي انا غسلتهم بعد سوري يعني المسيح. وبعدين طلعت اشوف اكلنا بقى واشوف بيتي عايز ايه فوق. بصوا يا بنات، انا صبعت الشيش طاووق، قطعت قصدي الفلفل الالوان والبصل والطماطم، ما جبتهاش معاكم قوي. دي البطاطس بصوا انا بعملها ازاي، يعني لما احب ادلعهم شويه يعني عشان ياكلوها. عايزه اقول لكم والله الوجبه دي كفتنا غدا وعشاء. بصوا البطاطس بعملها ازاي. الشكل يعني بيتغير مع الشيش طاووق بس بعملها كده، وساعات عادي بقطعها برضو عادي. بس كده كده انا هقطعها وكده كده هعملها. بحط عليها ملح وفلفل وشطه. وحطيت برضو على ده ملح وفلفل، ملح وخل يا ربي. اللهم صل وسلم وزد وبارك على افضل الخلق واشرفهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بعدين طبعا صليت الورد بتاعي اللي عليا. وبعد كده جيت بقى اعمل معاكم. عملت معاكم صباع واحد عشان ما تعبكوش بقى، وانتوا اشطر مني اكيد يعني. وفي ناس اكيد بتعمل الشيش طاووق احلى مني بكتير. انا ده متبلاه من امبارح يا بنات في الفيديو اللي فات. لا التتبيله ما جاتش يا ربي، هقولها تاني. بصل، فلفل اسمر، ملح، خل، والاساسي يعني عسل النحل او عسل اسمر معلقه، وكوبايه زبادي او لبن. انا حاطه لبن. عايزه اقول لكم طلع طعمه بجد تحفه. طبعا انتوا بتعملوا احلى مني. واحط بقى واحد انا بحب احط فلفل. ما كانش عندي فلفل اخضر، هنروح السوق بكره ان شاء الله وهنروح نجيب نعمل حاجات جميله وحلوه. ما كانش عندي فلفل اخضر فرحت حاطه فلفل الوان والبصل والطماطم. وريتكم بقى ناحيه حاطه فيها البطاطس اهي تتعمل. وحاطه طبعا الشيش طاووق على على الشوايه. دول كده كنت عاملاهم لبنوتي عشان راحة الدرس. كنت عايزة اسرع بسرعة
بقت تاخد ايه اللي اتعمل، واحد اتعمل تاخده، التاني اتعمل تاخده كده يعني. وعايزه اقول لكم فاض والله، هوريكم في اخر الفيديو، بس انتظري معايا. فاض حبة بطاطس، وفاض طبق رغيف عيش، وفاض ايه بطاطس وشيش طاووق كمان. بصوا بقى التتبيلة بتاعت البطاطس يا بنات اللي انا بعملها، حاطة فلفل اسمر وكمون وكزبرة ناشفة وسبع بهارات والملح، حطاهم على بعض في علبة، عشان لما اجي ارش على البطاطس ارش على طول، بتطلع طعمها تحفة تحفة تحفة. خلصنا بقى واتغدينا، والطبق اللي انا وريته لكم يا بنات هو ده اللي فاض. بعد كده ايه بقى، وريتكم المطبخ وهو مبهدل. اوعي تسيبي جهاز كهربي كده لتاني يوم، ولا اغسله ولا اعمله، لا، اول باول على طول. وغسلت المواعين بقى مع نفسي، طبعا انت شطار في غسيل المواعين. بالنسبة للحوض والحنفية انا جايباهم لواحدة بنوتة عسولة بتقولي ازاي الحوض بتاعك بيلمع كده. بصي بقى في 3 تركات تعمليهم. انا كنت بستخدم اللهلوبة بتاعت ماي واي، بس لقيتها غالية فما جبتهاش. اللهلوبة بتاعت ماي واي، او الصابون القطع يا بنات اللي احنا كنا بنعمله. انا كنت بعمله بس ما بقتش اعمله لاني ما عنديش ألمونيا بستخدمها، فما بقتش محتاجاه فما بقتش اعمله. بيخلي الألمونيا والاستانلس تحفة. اشتري صابونة، قطعة صابونة من اي منظفات، تقريبا ب5 جنيه يعني. وحطيها في مية سخنة شوية، وبعدين حطيها على السلكة الخشنة، ودعكي بيها السيراميك والحوض والبوتاجاز، هيخليها لك بيبرق عن تجربة. وبعد كده بعد الغسيل، اهم من الغسيل مسح مسح الاستانلس لما بيتمسح بيبقى شكله احلى من ان هو مش سايب عليه المية متنطورة كده. وبعد كده برش لو مش عاجبني برضو المنظر، بروح رش منظف زجاج وامسحه بقى، بس هيبقى زي الفل معاكي. اللهم صل وسلم وزد وبارك على افضل خلق واشرفهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اعتمدي الوصفة دي واعمليها وطبقيها، ووريني بقى الحوض. انت وريتوني قبل، عايزة اشوفه بعد ان شاء الله باذن الله. وربنا يجعله في ميزان حسناتك، ان انت بتسعي ان الحاجة تبقى افضل ليكي ولعينك والمنظر بيتك. اللهم صل وسلم وزد وبارك على افضل الخلق واشرفهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. خلصت، كان ورايا ورد رحت عاملاه، وبعدين بقى لبست البيجامه القمر الجميله دي، ولبست اللكلوك العسل ده، الجو تلج، وايه وحطيت برفان، وطبعا بنسونول معتمدة طول الشتاء، طول الشتاء هتلاقوني بحطه. مستنياكوا بقى في لايك وكومنت حلو. باي، في حفظ الله.